شابه حبابة، تلقينا هذيك الملقى قعدت يمنا وجبنا لها راني وقعدت معلومات من عندنا راني، جبنا راني سحبت من شو هاي؟ خلف الله عليك يا ابي، شكلت لها حالتي. ايه؟ هم تكتب هي. اشوف رقم بعد شهر انقطع. صوت الراني عمو. اي والله ما غدر بيها. جبنا ايه شابه تدخلين بجيبك تتحصرين. ليش ما احنا فقراء؟ شلون هي رادت منك عمو؟ طلبت منك شيء؟ وانا حقي 18 سنة بالجيش عمو، دافعت عن بلدي والله. هي طلبت منك شيء؟ ما طلبت، ما حكيت. لا عاد ما كنت بيتك ملوك؟ بجد بيتي، قصر جمهوري بيتي والفارق 50 متر باسم مرتي، وقوة الله جبناه، والله قوة الله جبناه، شفنا الويل واللي يشتغلون سلف هاي. جتني رحت استلم الراتب فشل، رحت شهر الاخر فشل، رحت شهر الاخر. يا عمو هسه اتاكد لك انا من الموضوع واساعدك تدلل. الله يعزك. بس انت اللي يجيك بعد لا تقدم لراني. اي والله بعد قلبي. هلا حبيبي. استاذ ياسر والله دوخك، استاذ ياسر رحت.